وحتى هذا غادي تحتاجوه في هذا العيد ان شاء الله، وخصوصا الحادقات اللي ما كيبغيوش يمشيو بيدياتهم خاويين. كتعرفوا حنا المغربيات عزيز علينا هذا الشيء، غادي عند العائلة كتبغي تدي شي حاجة في يدك، شي كيكة، شي هكا، شي مسمنات، شي حلوة، شي اللي كتب الله، كديريه في هذا الحافظ او هذا المنظم هذا، كيجي زوين بزاف. ال moule ديال الفران ولا الطبسيل ولا اي حاجة، المهم نتوما اي حاجة بغيتو ديروا فيها هاد الحافظ هذا او هاد المنظم، غادي تاخذوا القياسات ديالو. بغيتي ديري ال moule الفران غديريه تحطيه بحال الشكل اللي حطيت انا الطبسيل، وتخرجوا ب 8 سنتيم من كل جهة. انا الطبسيل عندي داير كيف كتشوفوا، المهم حطيته وخرجت من 8 سنتيم من كل جهة، عطاتني واحد وعبرت من بعد يعني الطول بالطبسيل بكل شيء بديك 8 سنتيم اللي حطيت هي 51 سنتيم، يعني غادي ندير انا 51 على 51. انتوما كيف قلت لكم الا كان عندكم ال moule الفران ولا اي حاجة بغيتو تديو فيها غادي تحطوا العبارات ديالها. المهم اللي كتحتاجوا فيها هكا دائما تديو فيها غادي تحطوا العبارات ديالها. حطيها على الثوب هكايا متني على جوج، هذا الثوب هذا ضروري يكونوا فيه جوج القطع هكا على جوج، باش بحيده كتجينا من التحت وحيده من الفوق. بغيتي ديري الطبسيل الصغير نفس الطريقة، حطي الطبسيل وخرجي من كل جهة ب 8 سنتيم، بحال ديري 8 سنتيم زايدة من اربع ديال الجوايه، فهمتوا؟ صافي. وغادي هنا غادي نفصلوا. عندي جوج القطعات، قطعه التحتانيه كنخليوها كيف ما هي، واللي غادي تجينا على الوجه هي اللي غادي نخدموا فيها هذوك اليدين وهذاك السلسلة. ضروري نقسمها على جوج، التحتانيه تبقى كيف ما هي بحال هاد الشكل هكا. هانتوما الجهة الفوقانيه هي اللي غادي نخدموا عليها السلسلة بحال هكا، ودوك اليديدات هكا من الجناب، وغادي ندير لها هاد الدونتيل هذا باش كنزينوها، صراحة كتجي زوينة بزاف وغادي تنفعكم. صافي. ها نتوما غادي ناخذ دابا هذيك القطعة اللي بقى ليا من تحت. ها نتوما انا شحال خديت هنايا بهاد القياسات اللي درت انايا للطبسيل، حيت انا عندي جوج طباصل كبارين بنفس القياس درت عليهم. نتوما ديروا على القياسات اللي بغيتو، على شي moule الفران صغير كبير، طبسيل كبير صغير، اللي بغيتو. المهم هنايا احتاجيت انايا نص متر ديال الثوب، حيت هاد الثوب هذا فيه في المنكب ديالو متر ونص، هذاك الشيء علاش خديت غير نص متر نيتو على جوج. خرج ليا هاد القطع هادو، وداك الشيء اللي شاط غادي ندير منه ليديدات، وشاط ليا واحد شوية. صافي البنات، هذاك غادي نفصل منه جوج ديال اليديدات حتى هما في نفس القياس 51 سنتيم اللي بقى ليا من التحت، خرجت منها جوج القطع وبقات ليا قطعه. صافي. هنا غادي ناخذ القطعات الفوقانيه اللي كنديروا فيهم السلسلة. كي شفتوا حطيت السلسلة الوجه ديالها على الوجه ديال الثوب، دزت معاها بالخياطه. كذلك نفس الطريقة للجهة الاخرى حتى هي، حطيت السلسلة من الوجه ديالها على الوجه ديال الثوب، وضروري كنديروا هاد الخياطة هذه في التالي، شفتوا باش كنثبتوا السلسلة اكثر مزيان مع الثوب، تجينا واحد الخياطة هكا في الوجه زوينة، كيجي ال finition نقي. نجيو دابا لفوق ديك الخياطة اللي درت وكندوز عليها الدونطيل. هاد الدونطيل هذا الا بغيتو يجيكم مريش بحال دابا هكا تنيو، الا بغيتو تنيو مثلا واحد نص سنتيم وانتم غاديين وكتنيو، بغيتو ديروا غير بحال اللي درت انا، لكم الاختيار. صافي دوزتهم جوج ديال الجوايه. دابا غادي نخدمو شنو بقى لينا، دابا غادي نخدمو هادوك اليديدات، ولكن نديرو بعدا السلسلة بلي نمشيو نساوها قبل ما نقفلو الجناب. كندخلو السلسلة، السلسلة غادي ندير جوج، درت الوحيدة الاولى كندخلوها يعني على السلسلة مقلوبة، والفوقانيه باش تجينا السلسلة مقابله مع السلسلة غادي ندخلها بحال هكايا على الوجه السلسلة بحال هكا، كيجيو جوج وحيده كتشوفوا وحيده في الوسط. دابا غادي ندوز لهادوك اليديدات، ها نتوما كيفاش كنتني سنتيم من الفوق وسنتيم من هك وسنتيم من هك، ونعاود نتنيهم بجوج وكندوز على الحرف بالخياطه. صافي نفس الطريقة للجهة الاخرى عاوتاني، اليديده الاخرى اللي غادي نديرو كندخلو سنتيم من الفوق وعاود واحد من هك وواحد من هك، يعني مع الجناب، ونتني وندوزو على الحرف. غادي ينفعكم بزاف، اكيد غادي يعجبكم هذا المنظم هذا. كنت بغيت نشاركو معكم في رمضان ولكن ما كتبش ليا، كنتو طلبتوه ليا قبل رمضان. المهم عاد كتاب اليوم ان شاء الله. وهذا راه خلاص دائما غتحتاجوه في رمضان ولا في الاعياد ولا كاع في الايام. غادي لشي بلايصه كتستري فيه داك الطبيسيل ولا داك ال moule كيف قلت لكم، كيجي شيك زوين. صافي دابا هانتوما من بعد ما ساليت هذوك اليديدات غادي ندخلو ب 15 سنتيم من هاد الجهة. عبروا غير الجهة بلا ما تعبروا بجوج الجوايه، فهمتوا؟ يعني الجهة اللي من هنا غادي نقابلوا غير دوك السميطات وصافي بحال هكا. ديك 15 سنتيم فين حطيت انا درت غير البانكا. يعني كنديروا السميطات لداخل داخل ديك 15 سنتيم اللي درنا، 15 سنتيم من هنا و15 من لهيه، ونحطوا اليديدات في الوسط. هانتوما بحال هكا. فين حطيت هذاك ال traçage كنحط عليه هاد اليديدات لداخل بحال هكا، ونجيو للجهة اللي مقابلاها. قلت لكم بلا ما تعبروا زعما الجهة الاخرى، غير بحال هكا قابلوا ديك السميطه مع السميطه تجي مقاده وصافي. صافي دابا غادي نثبتوا هادو بالخياطه مزيان من الجوانب ديالهم، وهكا كنكونوا سالينا. غادي نوليو نثبتوا غير القطع بجوج، اخر مرحلة. نتمنى ان شاء الله يكون الشرح واضح، يعجبكم هاد الاقتراح هذا اللي اقترحت عليكم. صراحة راه جا في الوقت ديالو، اكيد غتحتاجوه ان شاء الله في هذا العيد. اللي عندها الماكينة هكا في الدار توجدوا. صافي كنثبتوا دابا هاد السميطات هادو او هاد اليديدات باش غادي نهزو هاد المنظم بحال هكا. ثبتوه مزيان باش ما يتفتحش لينا، وكندوزو فوق داك الدونتيل هكا كيتبت لينا فوق دوك السميطات. صافي دابا غادي نجيب القطعة الاخرى وكنحطها فوق الاخرى، نقادها مزيان، شدوها من القنوت ديالها بشي بانكات بحال هكا، وندوزو معاها بسنتيم الخياطة من الجناب كاملة بنفس الطريقة. من بعد غادي نحيدو دوك الزوائد اللي بقاو لينا باش غادي نقلبوا هاد المنظم هذا، ونعاودو ندوزو معاه بسنتيم الخياطة باش هكا تجينا الخياطة مفينيه بحال من الداخل بحال من برا، فهمتوا؟ لاحظوا معايا كيفاش. دابا كنت نفست في الاول هذيك السنيسله قبل ما نبدا نخيط باش كنلقاو منين نفتحو. خرجوا القنوت مزيان وندوزو بسنتيم الخياطة بحال هكا، شفتوا؟ هكا غادي تجي لينا الخياطة مفينيه كيف من الداخل كيف من برا، يعني ما يجيوش واخا ما عندكمش السورجي من غاد تقلبي هاد المنظم هذا ما يجيوكش دوك الخيوطه خارجين من الثوب، فهمتوا؟ بحال هكا ندوزو معاه كامل، وهكا كيتشدوا لينا دوك الحروف مزيان، وكتكون الخياطة يعني نقية 100%، finition نقي زوين. صافي ودوك الجنيبات ديال السلسلة حتى هما كيجيو مشدودين، وهذا هو الشكل النهائي ديالو بحال هكا. راه كيجي متيسع، فهمتوا؟ راه واخا ديروا شي حاجة وديروا بحال هذا التوصيل عامر ولا لا، ما تخافوش نهائيا. غير الا كانت شي حاجة مثلا فيها العسل ولا هكا شي شوكولاط ولا شي حاجة، حاولوا ديروا عليها واحد البلاستيك ولا شي سلوفان هكا من الفوق، وعاد حشيوه في هذا المنظم باش هكا يبقى لكم نقي ما يطليط لكم حتى بشي حاجة. وهذا هو الشكل النهائي ديالو، راه كيجي زوين بزاف. ها نتوما كنديروا له جوج السنيسلات، وحده كتمشي لهكا وحده كتمشي لهكا، وحتى الا جاب الله هكا مع المطول وخسرت لكم وحيده كتبقى لينا وحيده. هذا هو الدور ديال جوج السنيسلات. ها نتوما التفصيل الثاني عندي انا جوج بحال كبار، داكشي علاش درت نفس القياس. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، بارطاجيو الفيديو باش يستافد الجميع، خليو لي واحد like الى عجبكم الفيديو، التعاليق ديالكم، ونخليكم على خير. السلام عليكم ورحمة.